السلام عليكم، اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء او الوايت بورد انيميشن. في الفيديو ده انا بحاول اوضح بعض الاسئلة اللي جات لنا من مشتركين سابقين، وكانت صدفتهم بعض المشاكل او بعض الصعوبات في الكورس. فانا جمعت الاسئلة ديت وبحاول اوضح الاجابات بتاعتها، بحيث ان هي لو صدفتك بعد كده تعرف ازاي تتعامل معاها. ولو عندك اسئله تانية غير الاسئله ديت اكتب لنا على جروب الكورس، واحنا ان شاء الله هنرد عليك اول باول وهنكون معاك لحظه بلحظه. اول سؤال طبعا هو يا ترى ننزل النسخه الكراك ولا النسخه الاونلاين؟ طبعا اكيد النسخه الاونلاين هتكون افضل، لان النسخه الاونلاين اللي احنا هنشتغل عليها في الكورس بتاعنا بتكون بنفس مميزات النسخه المدفوعه، وزي ما احنا قلنا تقريبا هتوفر عليك 22 دولار في الشهر او 264 دولار في السنة، يعني حوالي من 12 ل 13 الف جنيه بالمصري. طيب النسخة الكراك، احنا عندنا نسخة كراك بتبقى عندك متفعلة مدى الحياة، وهسيبها لكم في مكتبة الكورس النسخة الكراك ازاي انك انت تفعلها وتسطبها عندك على الجهاز. ولكن في مشكلة هنا في النسخة الكراك، ان هي طبعا الصور اللي فيها محدودة جدا. احنا قلنا يمكن في النسخة الاونلاين هتلاقي عندك في مكتبة البرنامج تقريبا 11,000 صورة، اما النسخة الكراك يدوب عدد الصور محدود جدا، وكمان شكل الايد اللي بتكتب بيكون محدود، يعني ايد او اتنين او تلاتة بالكتير قوي. اما في النسخة الاونلاين بتلاقي نماذج كتيرة جدا، فبالتالي هيكون افضل ان احنا نشتغل على النسخة الاونلاين. اما انت بقى لو حابب تشتغل على النسخة الاوفلاين او النسخة المتكركة، مفيش مشكلة، هسيبها لك بالرابط بتاعها بالنسخة بازاي تسطبها عندك على الجهاز في مكتبة الكورس. السؤال التاني بقى ازاي نفعل النسخة الاونلاين او النسخة الكراك؟ طبعا بالنسبة للنسخة الاونلاين هتلاقي عندك اول فيديو او اول محاضرة في الكورس بتاعنا هو ازاي انك انت تسطب البرنامج بالخطوات وبالصور خطوة بخطوة، وكمان موجود الرابط اللي هتنزل منه البرنامج. اما بالنسبه للنسخه الكراك فطبعا زي ما انا قلت هسيبها لكم في المكتبه عشان ما يحصلش لخبطه بينها ما بين النسخه الاونلاين، فانا هسيب لك النسخه الكراك موجوده عندك في مكتبه الكورس بخطوات التفعيل بكل حاجه. السؤال اللي بعد كده هو ازاي استرد الشغل القديم بتاعي على البرنامج بعد التفعيل؟ زي ما احنا قلنا النسخه الاونلاين بتحتاج انك انت تفعلها كل اسبوع. طيب لو فرضا انت اشتغلت على مشروع انك انت بتصمم فيديو معين، وفي نص الشغل البرنامج طلب منك التفعيل، مفيش مشكلة جدا، هترجع تفعل البرنامج وهسيب لك فيديو تسترد منه الشغل القديم وازاي تكمله، ما فيهاش اي مشكلة، عادي خالص جدا. والفيديو ده هتلاقيه موجود على الكورس بعنوان استرداد الشغل القديم او المشروع القديم بتاعك. طيب بالنسبة بقى للسؤال الرابع، ازاي اتجنب المشاكل اللي بتظهر اثناء تسطيب او تثبيت النسخة الاونلاين؟ طبعا احيانا بتواجه بعض المشتركين مشاكل وهو بيسطب النسخة دي. المشاكل تقريبا بتكون واحدة من 4. اول حاجة ممكن تكون عندك مشكلة في الويندوز بتاعك، وبالتالي البرنامج مش هيرضى ينزل معاك، فده هنحلها ازاي؟ انك انت هتروح تلغي النسخة اللي عندك وتسطب نسخة ويندوز جديدة وتبدأ تسطب البرنامج عندك. الحاجة التانية لو انت عندك على الجهاز بتاعك برنامج حماية، فبرنامج الحماية لما تيجي انت تنزل برنامج الفيديو سكرايب، البرنامج الحماية ده بيشوف ان البرنامج ده عبارة عن فيروس، فبالتالي ما بيرضاش ينزله. فعشان تعالج المشكلة ديت محتاج انك انت تودي الجهاز بتاعك او اللاب لباش مهندس يكون متخصص في برنامج الحماية، يوقف لك البرنامج وتبدأ تسطب برنامج الفيديو سكرايب. وممكن تصادفك مشكلة انك انت اساسا البرنامج لما بينزل عندك بينزل مضغوط، فانت محتاج برنامج يفك الضغط ده اللي هو الوينرار، فاللي هو مش عندك بتحاول بقى انك انت تسطبه. الحاجة اللي بعد كده انت سطبت البرنامج مفيش اي مشكلة، ولكن لما جيت تشتغل عليه ظهرت العلامة المائية بتاعت فيديو سكرايب على الفيديو بتاعك، فدي بيكون لها حل من 2. اما انك انت تقفل البرنامج وتفتحه تاني، يعني البرنامج مهنج او تقيل، او النت عندك ضعيف، يعني وانت شغال في المشروع بتاعك النت فصل، فتبدأ تظهر معاك العلامة المائية على الفيديو بتاعك، فتتأكد ان النت شغال، او تقفل البرنامج وتفتحه من اول وجديد تاني. طيب بالنسبة بقى للسؤال الخامس، هل يعني في طريقة تانية غير التفعيل الاسبوعي؟ طبعا في ناس بتبقى مشكلة ان انا بفعل كل اسبوع دي بتسبب لها مشكلة.
طبعا في اكيد طريقة تانية، هي بقى انك انت تلجأ للنسخة الكراك وتبقى مفعلة عندك مدى الحياة، وزي ما انا قلت وبأكد تاني موجودة على مكتبة الكورس بالفيديو بتاعها وازاي نسطبها عندك على الجهاز وتشتغل عليها ازاي. وفي كمان انك انت بقى تشتري البرنامج. طبعا زي ما احنا قلنا هتشتري البرنامج تقريبا في السنة بيكون ب$264، واحيانا بيكونوا عاملين زي تخفيضات على البرنامج بيوصل تقريبا سعره ال108 او $109. ولو انت مدرس او طالب تقريبا بيعمل لك خصم 25% على قيمة البرنامج. ده حل من الحلول. الحل التاني بقى ممكن نشترك احنا ك5 مع بعض او 10 مشتركين ونشتري البرنامج. بس المشكلة هنا بقى ان شغلنا كله بيكون ظاهر لبعض، يعني انا بعمل فيديو ظاهر لك انت المشترك معايا في الايه، في البرنامج او في شراء البرنامج ده. او ممكن نتغلب على المشكلة ديت بقى ان احنا ايه، نخلي كل واحد فينا بقى ياخد البرنامج لمدة اسبوع او لمدة شهر ونبدأ نشتغل عليه بالتناوب مع ايه، مع بعض. دي تقريبا كده كل الاسئلة اللي جات لنا من مشتركين كانوا اشتركوا معانا في الكورس قبل كده. حاولت ان انا اجمعها واحطها لك في الكورس كنوع من التعديل على الكورس بتاعنا وتجويد الكورس بحيث يظهر بافضل صورة بالنسبة لكم ويخليك تتعلم فيديوهات الفيديو اسكرايب بشكل احترافي وابداعي. فان شاء الله كده اتمنى لكم التوفيق، ولو في اي سؤال تاني او اي مشكلة تانية او صعوبة واجهتك اكتب لنا على الجروب الخاص بالكورس وان شاء الله هنرد عليك اول باول. والسلام عليكم.